السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم نتوما في أتم الصحة والعافية. الفيديو ديال اليوم غنهضروا على مسألة اللي كيعانيو منها بزاف ديال الناس، واللي هي التهاب الحلق والتهابات الجيوب الأنفية والتهابات الشعاب الهوائية. لهذا فقبل ما نبداو ما تنساونيش في لايك وتابونا وفعلوا الجرس باش يوصلكم أي جديد وتعمل فائدة إن شاء الله. نبداو على بركة الله. فبزاف ديال الناس اللي كيعانيو من التهابات في الجيوب الانفيه والتهاب الحلق والتهاب الشعاب الهوائيه. فالمكونات اللي غننصحكم بها فهي اونغويكس سيرو وليفلوكس كومبريمي. فاونغويكس سيرو كيحتوي على مادة الأوكاليبتوس والبروبوليس ومكونات طبيعيه. فاونغويكس كيستخدم لتخفيف اعراض الزكام والتهاب الحلق والسعال. اونغويكس كيحتوي على مستخلصات الأوكاليبتوس والبروبوليس التي تساعد في تهدئة الحلق وتخفيف الاحتقان. ومن فوائد البروبوليس غني بمضادات الأكسدة، مما يساعد في تعزيز المناعة وحماية الجسم من الأمراض. ومن فوائد الأوكاليبتوس كيساعد في تخفيف السعال وتقليل الاحتقان وفتح الشعاب الهوائية، مما يجعله مفيدا في حالات نزلات البرد والإنفلونزا. وليفلوكس اللي كيحتوي على مادة ليفلوفلوكساسين. فليفلوفلوكساسين كتصلح للجيوب الأنفية والشعاب الهوائية. طريقة الاستعمال ديال اونغويكس كنعملو عشقة في الصباح وعشقة في 12 وعشقة في الليل بعد الأكل. وليفلوكس اللي كيحتوي على مادة ليفلوفلوكساسين كنعملو حبة في النهار بعد الأكل. مدة العلاج ديال ليفلوكس اللي كتراوح ما بين 5 أيام حتى 7 أيام، وإن شاء الله تساعدكم على تجاوز المشاكل اللي كتعانيو منها في الجهاز التنفسي ديالكم. إذا عجبكم الفيديو ما تنساونيش في لايك وتابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم أي جديد وتعمل فائدة إن شاء الله. السلام عليكم.